السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ طبعا انتوا عارفين المحتوى بتاعي كان ايه قبل كده. ما كنتش بظهر خالص قدام الكاميرا، بس خلاص انا ان شاء الله هظهر معاكم كتير قوي الفترة الجاية، وان شاء الله هنغير المحتوى بتاعنا نخليه حاجة تانية خالص. واتمنى ان المحتوى اللي انا عملته الجديد ده يعجبكم. واتمنى كمان ان انتوا تعملوا لي لايكات كتير كتير قوي قوي. انا بجد عشان اول مره اظهر قدام كاميرا فتلاقوني متوتره شويه، بس يلا يلا عادي، بعد كده هنتعود على بعضينا وهتلاقينا يعني هتلاقوني مش بتكسف. واعذروني كمان ان هتلاقوا بعض كلامي كده متلجلج، بس زي ما قلت لكم في الاول هنبقى اصحاب وهتكلم قدامكم من غير كسوف. صوت بنتي يا جماعه. هنبدا بقى النهارده. اول حاجه قررت اعملها ان انا هبدا اعمل فيديو مع زوجي، يعني اشوف هيعرفني ولا لا، يعني اشوف هساله اسئله واشوف هيعرف يجاوب عليها وهيكون عارفني ولا لا. نبدا بقى الفيديو على طول من غير ربط كتير. بس كمان عايزه اقول لكم ما تنسوش بقى تعملوا لي لايكات كتير، عشان لايكاتكم دي بتفرحني وان شاء الله هتشجعني ان انا اعمل فيديوهات كتير. فيلا نبدا على طول بقى. اتفضل اقعد. هتلاقوا دوشه كتير، دي بنوتي الصغيره. يلا. اول سؤال. ايه اكتر لون انا بحبه؟ اللون الابيض. عارفه عشان اكتر سؤال بساله لك. ماشي، عشان انت ملاك. اشكرك يا جماعه. ايه ده؟ ماشي. اكتر اكله بحبها؟ اكتر اكله بتحبيها؟ اكتر اكله بتحبها؟ البطاطس. لا، ده انت اللي بتحبها. غلط، مش بحب البطاطس انا، عشان بعمل صينيه بطاطس كتير. لا، مش بحب الملوخيه. انت ليه بتحط الحاجات اللي انت بتحبها في محتوايا؟ ها، طب ايه اكتر اكله بتحبيها؟ يا جماعه هي اكله انا ما بعملهاش اصلا في البيت، مسقعه. ماشي شفت بقى اعرفها منين انا بقى؟ ماشي، عشان انت مش بتحبها. ماشي، اكتر يوم بحبه؟ اكتر يوم بتحبيه؟ ايام ربنا كلها حلوه. لا بقى، مش كل حاجه تفضل تعلق لي عليها. في يوم بحبه. يوم بتحبيه؟ اه. يوم الجمعه. غلط ازاي ما بتحبيش يوم كده، انت ما قلتش حاجه صح غير اكتر يوم بحبه. ازاي ما بتحبيش يوم الجمعه؟ مش بحبه عادي، بحب يوم الاربعاء والخميس. اربع وخميس؟ اه، اشمعنى يعني؟ كده بحبهم. طيب طب انا بحب اكتر لبس الكاجوال ولا اللبس العادي بقى ايه يعني؟ بحب اكتر لبس ايه؟ بحب اكتريه لبس يبقى ايه اصلا؟ يبقى ايه؟ اه، زي ما انت لابسه كده. يا ربي. شكلكم يا جماعه مش هتتبسطوا معايا خالص. كده ما جاوبتش غير سؤال بس اللي صح. ماشي، جبت كام كده؟ جبت واحد بس، هو اكتر لون بحبه. طيب ماشي كام؟ طب اكتر مشروب بحبه؟ اكتر مشروب بتحبيه؟ اه البيبسي. صح، مع اني ما كنتش بحبه بس حبيته عشانك. ماشي، كده 2. اكتر مكان نفسي اسافره؟ اكتر مكان نفسك تسافريه؟ اكتر مكان نفسك تسافريه؟ هنا ولا بره؟ لا، بره. بره؟ انت لو سافرت اي حته بره اكتر مكان نفسي اسافره؟ اكتر مكان نفسك تسافريه فرنسا. لا، مش فرنسا. سويسرا. انا كتير بفضل اقول لكم انا عايزه اسافر المكان ده وتفضلوا تتريقوا عليا. ايه ده؟ مالديفز دي ولا ايه؟ لا مش سويسرا؟ لا ومش فرنسا؟ لا ايطاليا؟ لا. تمشي ايطاليا، انا اللي هسافر. انت اللي عايز تسافر ايطاليا مش انا. بفضل اقول لكم انا هحوش فلوس عشان اروح، بفضل اقول كده كتير، بتفضلوا تتريقوا عليا. افغانستان؟ اكيد. هحارب. لا طبعا. طب فين طيب؟ شوف انت، انا عايز اسافر فين؟ دولة أوروبية؟ ماشي. مش عايزة تسافري لفرنسا ولا إيطاليا ولا أسبانيا؟ هتروحي فين طيب؟ شوف، أكيد مش إنجلترا. ممكن انجلترا. لا خلاص مش عارف. مش عارف.
خلاص انا مش هقول لك بقى، هسيبك كده. هزار فين؟ لا مش هقول، فين؟ مش فين هقول. عشان ما اروحش البلد دي. طب ماشي، ايه اكتر حاجه بحبها فيا؟ تحبيها فيك انت؟ الناس دي مش هتتبسط معانا، مش هيتبسطوا. هيتبسطوا إن شاء الله. ان شاء الله. هيتبسطوا إن شاء الله. قول. اكتر حاجه بتحبيها فيكي طيبه قلبك. يا رب. طيبة قلبك. غلط. غلط؟ لا، وانا عارفه انت بتحبي ايه في نفسك ازاي. ما عادي، في ناس بتحب حاجه في نفسها، ايه المشكله؟ ايه الغرور ده؟ اكيد حواجبي يعني. ده غريب. ده غريب أوي. طب ايه اكتر حاجه مش بحبها في نفسي؟ اكتر حاجه مش بتحبيها في نفسك مناخيرك. ده انت اللي مش بتحبها. مش بتحبي عينيكي. او عشان انت بتحب عينيا يبقى انا مش بحبها؟ ما انا بقى ايه؟ لا، دي حاجه معروفه. حاجه معروفه. ايوه. كرشك. يا ولد. صح ولا مش صح؟ صح ماشي. انت كنت عايزاني اجاوب ليه بقى؟ ماشي. اكتر مكان بحبه. اكتر مكان بتحبيه؟ المكان اللي انا فيه. صح، بيتنا. ماشي. اكتر حاجه انا بحبها فيك. في انا؟ شهامتي. لا. طيبتي. صح. صح. اصل انا طيب قوي. طب ايه اكتر اكله ما كنتش بحبها وحبيتها؟ كنتش بتحبيها وحبيتيها؟ انت بجد انت مش عايش معايا في الدنيا؟ اكيد مش بيتزا صح؟ لا. مكرونه بالبشاميل؟ لا. حاجه من بره ولا حاجه في البيت؟ لا، حاجه في البيت. حاجه في البيت؟ كنتش بحبها خالص وبعد كده بقيت بحبها. لا مش عارف. مش عارف، او ما يعرفنيش اصلا انا مين. تساليني في الاكل ليه؟ عشان المفروض ده، ما دي الاسئله الموجوده. ايه الاسئله اللي كلها اكل؟ ما اعرفش حاجه في الاكل، ما بركزش. القلقاس، يعني القلقاس ما كنتش أصلاً ما بحبه. بحبوش اصلا. ماشي، انا ماليش دعوه انت تحبه ولا ما بتحبوش، انا ما كنتش بحبه وبعد كده حبيته. انت عملتيه كام مره بالناس من ساعه ما اتجوزتي؟ عملته كتير. عملته كتير، 5 مرات مثلا. 5 مرات؟ كتير. انا مش فاكر ان انا اكلته بالمرات. ماشي. ايه السؤال التاني؟ تاريخ ميلادي امتى؟ تاريخ ميلادك 4/11. شاطر. ماشي كده، انت قلت مثلا 3 صح من كام سؤال؟ 4 صح. ماشي. من كام بقى؟ يعني ايه اسئله كتير؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 4 من 12. ده رقم جميل. الاسئله خلصت للاسف يا جماعه. هو عايش مع واحده ما يعرفهاش. انا مين؟ انا ايه اللي جايبني البيت ده؟ مين انت؟ انا مين؟ صح. لحد كده بقى الفيديو بتاعنا خلص. اتمنى كمان ان انتوا تعملوا لي لايكات كتير، وزي ما قلت لكم يا اصحابي تشجعوني عشان ان شاء الله انزل كل يوم فيديو جديد. باي. باي يا جماعه.